أهلا بك عزيزي المشاهد، برحب فيك وين ما كنت. اليوم راح أعمل هذا الفيديو مشان توضيح كيفية تصوير بالفيديو مباشرة من الأورج بالصوت والصورة، يعني يكون واضح ومن غير تشويش خارجي. لكن بحب أقول شغلة بالأول، إنه أنا ماني مسؤول عن أي هاتف حدا إذا اتضرر، لكن أنت لازم توطي الصوت بالأول وتدخل تبلش عيارات. وأنا حبيت كمان أجرب بالميكروفون مباشرة حتى يعني الصوت يكون كل شيء من مباشرة من الأورج. تقدر تستخدم سماعات كمان مشان أنت تسمع صوتك أو صوت العزف، أو فينك تسمع من ال speaker مباشرة كمان، هذا ما في مشكلة. كمان بحب أقول شغلة، يعني عملية بسيطة جدا، لكن نحن اللي بيحوي يعني أي أورج بحط عليه مثلا $1000 أو 1000 يورو وما فوق، يعني بيكون فلازم تحوي لك شوية كابلات يعني رخيصة وما هي مكلفة كتير، ولحتى تحصل على فيديو وصوت صورة واضح. يعني بسيط جدا وما راح أطول عليكم وراح يكون فيديو قصير. أهلا بيك وتابع معنا الشرح. رح أحط صورة للكابل كمان. هلا اجينا على الأورج من الناحية الخلفية. كيف بتوصل الكابلين؟ هذا الأحمر والأسود اللي جنبه، يعني ال right وال left، هذول هنن بتوصلهم لي، وبتوصل هذا الكابل دغري مباشرة على جهاز الهاتف، وبتبلش انت تصويرك. فينك تثبت كاميرتك طبعا وتبلش تصوير. هاي هي، يعني ما بدها اي شيء، لكن احيانا المخارج بتختلف، يعني الكابلات احيانا بنحطوا في بعض الاورجات محل الميكروفون، محل احيانا محل السماعات، لكن هذا عند المخارج الصوت هيك وزبط معنا. أتمنى الكل يستفيد والكل يكون.